Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Panorama mathématique de la première année d'enseignement collégial international. Donc aujourd'hui, nous avons la page 100. Les exercices d'approfondissement de la leçon notions élémentaires de la géométrie. Donc on va commencer par l'exercice 15. Construire un triangle ABC rectangle en A. يعني هنايا خصنا نرسم واحد المثلث قائم الزاوية في A tel que AB est égal à 8, AC est égal à 5. Donc on va tracer هذا. Donc on va commencer bien sûr par créer un angle rectangle. يعني غنكريو الزاوية القائمة هي الأولى. Donc حيت المثلث est un triangle rectangle en A. Donc غادي نحاولوا نرسموا زاوية قائمة. ومن بعد غادي نحددوا القياسات. دونك الزاويه القائمه هي الاولى حيت الخاصيه الاولى الشرط الاول هو ان المثلث الزاويه تاعو قائمه. دونك في A. دونك هنايا عندنا لو بوين A. دونك غادي نشوفوا دابا القياسات. عندنا AB est égal à 8. دونك غادي نحددوا 8 سنتيمتر بالنسبه ل AB. دونك هذا هو لو بوين بي. وبالنسبة لأسي 5 سنتيمتر. دونك هذا هو لو بوين سي. وهذا الجزء هذا ما عندنا ما نديرو به، غادي نحيدوه. دونك هذا بالنسبة لو تريونغل أ بي سي. غادي نروليو دابا بين بي و سي. Donc, هذا هو le triangle ABC suivant les conditions latentes. Donc, G le milieu de AB, H le milieu de AC. Donc, G le milieu de AB يعني أننا كيمكن نستعملو غير المسطرة ونحددو نصف يعني 4 سنتيمتر. دونك هذه هي G. وعندنا H كذلك غناخدو جوج ونص وغنحددو لو ميليو. هادي سي اون ميثود وكاينه لا ميثود ديال البركار بطبيعه الحال. دونك هنا غادي يجي لو بوين اش. دونك اش هنايا عندنا لا ميم ديستانس وهنا عندنا لا ميم ديستانس. quelle est la distance de G à AC? quelle est la distance de G à AC? يعني شحال هي لا ديستانس اللي كتفصل G à la AC? Donc bien sûr 4 cm. Donc la distance de G à AC اللي هو une droite AC est 4 cm. يعني حيت هنايا عندنا 8 سم G le milieu, c'est-à-dire هنايا عندنا 4 cm. Quelle est la distance de H à AB? كذلك بالنسبة ل H à AB, la distance de H à AB 2,5 2.5 سنتيمتر. لأن هذا لو ميليو c'est-à-dire هنايا عندنا 2.5 سنتيمتر. دونك هذا هو l'exercice 15. On passe à l'exercice 16. Donc ABCD est un rectangle tel que يعني ABCD هو مستطيل بحيث AB كيساوي 5 و BC كيساوي 3. إذا هنايا غادي نشوفو نرسمو مستطيل واحد في الوسخ ABCD. BC كتساوي 3 و AB 5. يعني الضلع الكبير ديال المستطيل 5 والضلع الصغير 3. دونك اون فا تراسي هذا الشكل هذا. غناخدو لو بوين A وغادي نرسمو AB 5 سنتيمتر. دونك هذا هو لو بوين بي. هنا غادي نكريو واحد الزاوية قائمة حيت عندنا مستطيل الزاوية تاعو قائمة، ثم
عندنا بي سي 3 سنتيمتر، وغادي نحددو 3 سنتيمتر ابارتير ديال بي. فوالا. وهنايا عاوتاني غنحددو الزاوية القائمة. وهنايا عاوتاني خصنا الزاوية القائمة، وغنحددو التقاطع. إذن وفي النهاية غادي نلقاو التقاطع نتاع هاد الأضلاع هادو، وغادي نلقاو لو بوان اللي باقي لينا اللي هو دي. دونك هذا هو لو بوان دي. عندنا A B C. إذن هذا هو المستطيل المطلوب، لو ريكتونغل. عندنا هنا 5 سنتيمتر، وعندنا هنا 3 سنتيمتر، وعندنا هادو سون ايغو وهادو سون ايغو. هذه خصائص نتاع المستطيل. H est le projeté orthogonal de B sur AC. إذن هنا خصنا لا بروجتي أورتوغونال نتاع B على AC. دونك AC هي هذه، وخصنا لا بروجتي أورتوغونال يعني المسقط العمودي. هنا غادي نستعملو الكوس، وغنحددو المسقط العمودي نتاع B على AC. دونك هذه هي لا بروجتي أورتوغونال. دونك لا بروجتي أورتوغونال نتاع B sur AC. هنايا هذا هو لو بوان H. هنايا عندنا أورتوغوناليتي، وهنايا عندنا H. ثم ك لا بروجتي دو دي. إذا عاوتاني ك هي المسقط العمودي نتاع دي على AC. دونك لا ميم شوز. عاوتاني غادي ناخدو المسقط العمودي نتاع دي على AC. دونك هذا هو لو بوان شنو سميتو ك. وهنا عندنا بيربونديكولاريتي. دونك غادي نمشيو لا كيسيون سويفونت. calculer la distance de C à AD. calculer la distance de C à AD. إذا شحال كتبعد C على AD؟ دونك C à AD 5 سنتيمتر. علاش؟ لأن هذا سي ان ريكتونغل، يعني أن AB est égal à DC. إذا بغينا نقولو بأن on a ABCD est un rectangle. دابا الهندسة كتبغي أنك تبين علاش ريكتونغل بما أن هذا مستطيل. دونك شنو غادي نستنتجو؟ أن AB تساوي DC تساوي 5 سنتيمتر، يعني أن هاد لا ديستونس 5. دونك لا ديستونس المسافة دو C à D est 5 سنتيمتر. يعني المسافة اللي كتفصل C على D هي 5 سنتيمتر. Donc, deuxièmement, comparer la distance de B à AC et la distance de D à AC. Donc, la distance de B à AC. Donc, la distance de B à AC et de D à AC. Donc, ils sont égaux. Donc, المسافة نتاع B على AC والمسافة نتاع D على AC هي ديك l'orthogonale. Donc, la projetée orthogonale. Donc, qu'est-ce qu'on va dire? La distance de B à AC est égale à la distance de D à AC. علاش؟ لأن لي تريونغل سون ايغو. المثلثات عندنا نص ديال المستطيل هذا بحالو بحال هذا، وبالتالي لي سون ايغو. كومون سون لي دروات بي اش اي دي كا؟ بي اش اي دي كا ils sont parallèles. دونك هادو ils sont parallèles. علاش؟ دونك علاش؟ لأن كيس كون on a DK est perpendiculaire à AC. عندنا DK عمودي على AC et BH
بيربونديكولير ا سي. والقاعده كتقول الا كانوا عندنا جوج ديال لي دروات ولا الا كانت عندنا واحد لا دروات بيربونديكولير سور دو دروات الور ils sont parallèles. بيسك غادي نستعملوا هنا الخاصيه اللي كتقول بيسك ديكا اولا اسي بيسك اسي اي perpendiculaire à deux droites اللي هما BH et DK, alors ils sont là غنقولوا elles من حيث les droites féminines, alors ils sont parallèles, c'est-à-dire DK est parallèle à BH. دونك هذه هي لا ديمونستراسيون ديال هذا الشيء هذا جوستيفي، لان هنا قالوا لنا جوستيفي اون بيان جوستيفي. لاحظتوا هنايا كنا غير كنجاوبوا، ولكن هنا اون جوستيفي علاش ils sont parallèles. Donc l'exercice 17. Donc on passe à l'exercice 17. ABC un triangle rectangle en A, M le milieu de BC. Donc غادي ناخذوا ورقه مستقله et on trace un triangle rectangle يعني مثلث قائم الزاويه. دونك قائم الزاويه، دونك غادي نستعملوا لي كير. غناخذوا واحد لو بوين مثلا الي ريكتانجل اون ا، يعني هذا هو لو بوين ا اللي غادي يكون فيه ريكتانجل. دونك غادي نكريو واحد لونغل دروا يعني زاويه قائمه، ثم غادي نمددو شويه الاضلاع، نديرو شويه المثلث يكون كبير شويه، اي اون تراس ما عندناش لي ميزور بيان سور، غناخدو لي ميزور اللي بغينا. دونك اي اون تراس لو triangle rectangle A B C. دونك قالوا لينا بان ام اي لو ميليو دو بي سي. هنايا غادي نستعملوا لا ميثود ديال بيركار بور تروفي لو ميليو. دونك غنديروا جوج ديال الاقواس هكذا، ثم غناخذوا البركان من الجهه الاخرى وغنحددوا. دونك هنايا دونك ما خديتش مسافه كبيره للاسف، غادي نعاود. دونك جو في غوفير هادشي كامل، اكسكوزي موا. دونك غناخذوا لو بوين ا، دونك هنايا عندنا ا بي سي. هنا غنحاولوا ناخذوا الفتحه ديال البركار كبر من لو ميليو. قبيله هذا الخطا اللي ارتكبناه هو ما خديناهاش كبر من لو ميليو، داكشي علاش ما لقيناش لو ميليو بسهوله. دونك دابا غادي نقدروا نستطيعوا نلقاو لو ميليو نتاع بي سي. دونك هذا هو. دونك هذا شنو سميتها ام، اذا هاد لا ديستونس ايت ايغال هاد لا ديستونس. K est le projeté orthogonal de M sur AC. Donc K هو le projeté orthogonal. دابا هنا غناخدو الكوس وغنرسمو le projeté orthogonal. اذا بهاد الطريقه هذه كما درنا في ليكزيرسيس بريسيدون، غناخد واحد اللون مغاير وغادي نرسمو لا بروجيتي اورتوغونال، يعني المسقط العمودي نتاع ام على اس. دونك ك. ثم عندنا اش لو بروجيتي نتاع سور اب. دونك عاوتاني عندنا اش بحال هكا لو بروجيتي اورتوغونال، المسقط العمودي نتاع ام سور اب. دونك هذه هي اش. دونك هنا عندنا بيربونديكولاريتي، هنا عندنا بيربونديكولاريتي، لأن ربما نحتاجوها في لا ديمونستراسيون. Quelle est la nature du quadrilatère KABC?
ام اش ا. اذا شنو هي طبيعه هذا الرباعي؟ اذا واحد الرباعي باش يكون هنا اصلا عندنا ريكتونغ، دونك هذا الرباعي بيان سور غادي يكون سي ان على الاقل مستطيل. ما نقدروش نقولوا مربع ولكن سي بوسيبل، ولكن على الاقل est un rectangle. Comment démontrer هذا الشيء؟ donc on a KA, donc ou bien غنقولوا KAH est égal à 90 degrés. علاش؟ car ABC triangle rectangle يعني المثلث قائم الزاوية، إذن هذه زاوية قائمة. on a أيضا الزاوية MKA est égal à 90 degrés. علاش؟ car M أو la K est la projetée et le projeté orthogonal de M sur, ce sont des معطيات, ce sont des données sur AC. ثم أيضا on a زاوية AHM كذلك تقال 90 degrés. علاش؟ لأن H est le projeté orthogonal de M sur AB. إذن دابا بيسك عندنا dans le quadrilatère في الرباعي dans le quadrilatère اللي سميتو quadrilatère KMHA on a 3 angles droits. عندنا 3 ديال الزوايا قائمة. alors c'est un rectangle لأن الزاوية الأخرى فورسيمون غادي تكون كتساوي 90 درجة، وبالتالي هذه فورسيمون غادي تساوي 90. علاش؟ لأن مادام هذه 90 شحال بقى هنا؟ 360 ناقصنا منها 3 90 غتبقى 90. دونك هذا بالنسبة ليكزيرسيس 17. غنمشيو ليكزيرسيس 19 باردون 18. construire la perpendiculaire AAC passant par B. دونك هنايا إلا بغينا نرسمو لا perpendiculaire AAC، دونك هنا غادي نرسموها هكا. دونك هادي هي لا perpendiculaire AAC passant par B. هادي هي لا perpendiculaire AAC passant par B. construire la perpendiculaire AAB passant par C. إذن هنا غادي نمددو هذا الضلع هذا، وغادي نرسمو لا perpendiculaire AAB passant par C. دونك هذه هي لا perpendiculaire AAB passant par C. دونك وقعت لينا ربما لا perpendiculaire الثالثة. construire la perpendiculaire AB. دابا السؤال les deux droites qu'on a tracé se coupe en H. إذن هاد جوج لي دروات غادي نمددوهم على أساس يتلاقاو في H. اكسكوزي موا دابا هنا بحيت الشكل. إذن هذا هو لو بوان H d'intersection. Se coupe en H, tracez la droite AH. qu'a-t-elle de particulier؟ AH دابا هنا قالوا لينا رسمو AH، هادي لا دروات AH. إذا دابا السؤال هاد AH شنو هي؟ هاد AH هي لا بيربونديكولير على ABC فورسيمون. علاش؟ لأن لي
هادو سو سون هاد الثلاثه ديال هاد الاضلاع، هاد المستقيمات، هاد لي تروا دروات، هاد لي دو دروات سو سون دي زوتور، هما ارتفاعات. وحنا كنعرفوا الارتفاعات سو كوب دون ان ميم بوين باس بار لو سومي ديال لو تريونغل et perpendiculaire sur le côté, bien sûr. إذن كتيل دو بارتيكولير شنو يعني شنو اللي اكتشفنا من خلال دونك il passe هاد لا دروات تراسي لا دروات AH دونك AH غادي تكون بيربونديكولير AB. هذا هو دابا اللي بلا ما ندخلو في لا ديمونستراسيون حيت ما كايناش في هذا المستوى، هذا كاينه في السنه الجايه، ولكن هذا هو لو بارتيكولي بان هاد لا دروات بيربونديكولير كيما لي زوطر. دونك غنمشيو ليكزيرسيس 19. دونك سي est un cercle du centre O. دونك غادي نطراسي واحد لو سيركل، لو سونتر نتاعو O، يعني دائره ولو سونتر نتاعها O. كنرسمو لو سونتر هو الاول ومن بعد اون تراس لو سيركل. دونك هذا هو لو سيركل سي. D est une droite qui passe par O et qui coupe le cercle C en deux points A et B. يعني لا دروات اللي غادي تمر من لو سونتر O غتقطع الدائرة في A et B. Montrer que O est le milieu du segment AB. خصنا نبينو بأن O est le milieu نتاع le segment AB. Donc qu'est-ce qu'on va dire? Puisque AB est le diamètre du cercle C, donc du cercle C، إذا بما أن هذا هو قطر مادام كيمر من المركز، إذا سي donc c'est un diamètre. Donc OA est égal à OB car ce sont des rayons أشعة. إذن O les trois points O, A et B sont alignés. إن لابد خص النقط تكون مستقيمية، سينو ما غاديش نقولو بأن O est le milieu. Donc O est le milieu de AB. إذن باش كنبينو لو ميليو خصنا دو شوز، خصنا لي ديستونس يكونوا ايغو زائد les points sont alignés. Donc غنمشيو l'exercice 20. Construire un segment EF de mesure 7 cm. Donc غادي نرسمو واحد لو سيغمون 7 سنتيمترات. EF. Construire deux points H et K appartenant au segment EF tel que FH est égal à 5, EK est égal à 4. إذا EK est égal à 4. غادي نجيو هنا وغادي نحددو هذا هو لو بوان K. FH est égal à 5، يعني هذا هو لو بوان H، لأن خصهم يكونوا لداخل ديال لو سيغمون. قالوا لنا appartenant au segment. Le segment EF ما خصهمش يخرجوا على برا بطبيعة الحال. Montrer que le point H est le milieu du segment EK. خصنا نبينوا بأن H le milieu نتاع EK. Donc comment démontrer هاد الشيء؟ donc خصنا نحسبوا هاد لا ديستونس هادي وخصنا نحسبوا هاد لا ديستونس هادي. دونك هنايا غادي ننطلقوا من المعطيات. عندنا اف اش كتساوي 5، اف اش est égal à 5 سنتيمتر،
وعندنا او كا est égal à 4. إذا هنايا باش نعرفوا هاد لا ديستونس إذا غادي نحددو او اش. إذا اكوا سي égal à او اش. دونك او اش est égal à او اف موان اش اف. او اف عندنا ديال الديبي كتساوي 7. غادي نقصو منها اش اف est égal à 5 c'est-à-dire 2 سنتيمتر. احنا لقينا او اش. دابا إلا بغينا اش كا اكوا سي égal اش كا. اش كا باش نعرفو شحال كتساوي اش كا. إذا عندنا او كا وغنقصو منها او اش. إذا او كا موان او اش. او كا كتساوي 4 سنتيمتر غنقصو منها او اش اللي غادي حسبناها تعطينا 2 سنتيمتر. إذا بيسك E, H et K sont alignés. إذن هاد النقط مستقيمية. Et EH est égal HK est égal 2 cm. Donc H est le milieu de EK. Il y a le segment EK. Donc هذه هي la démonstration. غادي نمشيو l'exercice suivant, l'exercice 21. Les données de segments de longueur A et B. Donc عندنا جوج ديال القطع الطول ديالهم A et B avec la règle non graduée et le compas construire les segments de longueur. إذا انطلاقا من هاد A et B دونك غادي نحاولوا نرسموا A زائد B. دونك غادي نرسموا A زائد B انطلاقا بالبركار والمسطره الغير مدرجه. اذا حنا غنستعملوا مسطره مدرجه ولكن ما غاديش نستعملوا فيها التدريجات. اذا دابا الا بغينا نرسموا A زائد B غادي ناخذ واحد لو بوين ونرسموا واحد القطعه ولكن بدون استعمال التدريجات. وغادي ناخذ A طول ديال A. دونك هذا A هذه بالبركة. ثم غادي ناخذ الطول نتاع B وغادي نضيفوه على A وغادي يعطينا A بلس B. إذن هذه هي A بلس B. دونك من هنا حتى لهنا هذه هي A بلس B. دونك شنو عندنا أيضا A موان B يعني A غادي نقسو منها B. دونك غادي نرسمو لا ميم شوز. غنرسمو واحد لو سيغمون غادي ناخدو البركار ونحددو A. دونك هذه هي A لا ديستونس A وغادي ناخدو B وغادي نمشيو ليكستريميتي نتاعها وغناخدو شحال الطول نتاع B. إذن هذه هي A وهذه هي B. إذن هاد لا ديستونس هذه هي A موان B. دونك هاد لا ديستونس من هنا حتى لهنا هذه A كلها وهذه B. إذن A إلا نقصنا منها B غتلقاو A موان B. دونك A بلس B sur 2 A بلس B sur 2. ديجا لقينا A بلس B غادي نستعملوها. دونك هذه هي A بلس B. ديجا حسبنا A بلس B غادي نحددوها عاوتاني هنا. دونك هذه هي A بلس B وغادي نستعملوا البركار باش نحددوا لو ميليو نتاعها A بلس B sur 2 ستادير المنتصف. دونك غادي نديرو بحال هكا. هنا قالوا لي ما نستعملوش غير لا ريغل غراديوي. دونك هذه هي A بلس B sur 2. دونك
هذه هي A بلس B سور 2 لأن هذه قد هذه وهذه هي A بلس B. دونك غادي نمشيو ل A سور 2 بلس B. A سور 2 بلس B. إذا غادي نحددو A سور 2. دونك A سور 2 بلس B. غادي نرسمو واحد لا ديستونس وغادي ناخدو A هادي هي A دونك هادي هي الA وهاد A غادي نقسموه على جوج كيما درنا بالنسبة ل A بلس B سور 2 غنقسموه على جوج دونك هادي هي A سور 2 هادي هي A سور 2 وغادي نزيدو عليها بي غادي نمشيو للكتاب وغادي ناخدو بي وغادي نزيدوها على A سور 2 وهادي غادي نحيدوها دونك هنا باش ما ديرونجيناش. اذا هادي A سور 2 وهادي B دونك هادي هي A سور 2 بلس B. نتمنى ان هذا الشيء يكون واضح. ننتقلوا لو ديرني اكزرسيس. On donne deux segments de longueur x et y. Premièrement, construire trois segments de longueur respective 2 fois x plus y. إذا غنعتبرو حنا هذا هو x وهذا هو y واخا هما ما حددوش لينا. إذا هادي بحال هادي راه سي لا ميم شوز كو هادي. إذا 2 fois x plus y. دونك غادي نحاولو نرسمو دونك لا ميم شوز. دونك غناخدو ليكزيرسيس 22 غادي نحددو 2 fois x plus y. 2 fois x plus y يعني شنو هي 2 fois x plus y يعني x plus y 2 fois. إذا غناخدو x و y دونك ها x غادي نرسمو واحد لا ديستونس هنايا. هادشي غادي يكون طويل بطبيعة الحال داكشي علاش خديت الورقة يعني أفقيا. إذا هنا غادي نحدد هذا إكس هذا إكس ثم غناخد إيكغيك هذا إيكغيك غادي نرسم إيكغيك. دابا هذا إكس وهذا إيكغيك غادي ناخد إكس و إيكغيك بجوج في نفس الوقت وغادي نزيدهم عاوتاني باش ناخد جوج د الإكس. دونك هذه هي 2x بلس إيكغيك. دونك هذه إكس هذه إيكغيك وهذه إكس بلس إيكغيك. هذه حتى هي إكس بلس إيكغيك. إكس بلس إيكغيك و إكس بلس إيكغيك. دونك هذا بالنسبة لهذا عندنا 2x بلس إيكغيك 2x بلس إيكغيك. دونك غادي نرسمو عاوتاني واحد لا ديستونس واحد الخط واحد قطعة طويلة. غادي ناخدو هاد التمرين زوين هاد التمارين هادو. دونك هنايا غناخدو إكس ولكن إكس غناخدوه 2 فوا. غادي نبداو من هنا ها إكس ها 2x غنزيدو إكس خور هادي 2x. إذا هذا إكس وهذا إكس. دابا غادي نزيدو عليه إيكغيك غنمشيو ناخدو لا ديستونس إيكغيك وغادي نزيدوها على جوج ديال الإكس. دونك هذا هو المطلوب. إذا هذه هي 2x بلس إيكغيك لأن هذه إيكغيك. دونك بقات لينا 2x بلس 2y. غنرسمو عاوتاني واحد الخط واحد لا دروات وغادي نمشيو نجيبو إكس. دونك إكس غناخدو منو جوج و إيكغيك غناخدو منو جوج. دونك هذا إكس. دونك ها البروميي إكس ها الدوزيام إكس. عاوتاني غناخدو إيكغيك
وغناخدو منو جوج، هذا إكغيك وهذا إكغيك آخر، يعني هادي هي جوج ديال لي زيكس، حيت هذا إكس وهذا إكس، وهادي إكغيك وهادي إكغيك، ستادير هادي هي جوج إكغيك. Comparer avec un compas les longueurs de ces trois segments. إذا غادي نقارنو، غادي نلقاو بطبيعة الحال شكون اللي غادي نلقاو قد قد، غادي نلقاو أنا البركة ديالي مغاديش يوصل، بطبيعة الحال غنلقاو هاد جوج إكس بلس إكغيك كتساوي جوج إكس زائد جوج إكغيك، أما هادي غنلقاوها انفيريور. Donc voilà, c'est la fin de la page. La prochaine fois, on va voir la page suivante concernant le manuel Panorama mathématique.